دائما مع دوامي لا منتهى له دون علمي ولا منتهى له دون معصيتي الحي القيوم علي العظيم جواد الكريم حنان منان فعال لما يريد والصلاة والسلام على حبيبنا وحبيب ربنا مصطفى مجتبى محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه صلاة وسلاما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون تبعثون كما